اهلا بيكم في اول درس على قناه جيم ديزاينز. طبعا القناه دي هتكون متخصصه في مجال الجرافيك والتصميم، وهنبتدي نشرح كل برامج التصميم بشكل احترافي للمبتدئين، وهنبتدي نوصلك من مرحله صفر في مجال الجرافيك لان انت شخص فاهم مجال الجرافيك والاساسيات بتاعته بشكل كبير. لو شفت اي توتوريال على النت تقدر تطبق تصميمات زيه وتبتدي تفهم مفاهيم الدمج والاضاءه وما الى ذلك. ده طبعا بيخص برنامج الفوتوشوب، وان شاء الله نبتدي نشرح البرامج التانية طبعا بشكل تتابعي. يعني لازم تبدا بحاجه بسيطه جدا، واشهر برنامج معروف لو انت داخل في مجال الجرافيك فور فوتوشوب، من اقدم البرامج ومن اسهل البرامج، بيتفرع منه حاجات كتير جدا ممكن تشتغل بيها. طبعا من اشهرها تصميمات السوشيال ميديا. طبعا لو انا شخص هشتغل في الطباعه حاليا طلع لي بديل الستريتور، فضل تشتغل بيه لانه شغال بنظام الفيكتور، يعني بيكون مناسب اكتر لتغيير الاحجام اثناء عمليات الطباعه، مش بيتاثر زي البيكسلز الصوره اللي قدامكم دي. فيعني حاليا لو انت هتشتغل في مجال الطباعه وما الى ذلك والتصميمات، لو هتعمل كارت شخصي اعلان الكلام ده كله، هتحتاج نظام الفيكتور اكتر من البيكسل. وطبعا احنا النهارده نبدا مع البدايه خالص، ولازم بدايتك تكون على الفوتوشوب. الفوتوشوب تقدر تستخدمه في مجالات كتيره جدا، لكن اهم حاجه تظبط المقاسات بتاعتك ونوع الالوان اللي هتستخدمه عشان يطلع معاك تصميمات قويه. وعادي ممكن تشتغل بيه في مجال الطباعه، لكن حاليا زي ما ذكرت افضل بديل ليه او البديل اللي حاليا ظهر معانا الستريتور. وان شاء الله ده هيكون له درس مخصص في القناه بعد الفوتوشوب مباشره، او دوره كامله تشغيل برضه بعد الفوتوشوب. طبعا الدروس بتاعت القناه بتاعتنا هيكون في منها دروس طويله ودروس قصيره، ممكن تكون المقدمه طويله شويه، لكن كل الكلام بتاعنا هيكون مبسط جدا، بحيث ان انت هنا احنا استهدافنا هيكون للمبتدئين بشكل تام. وبعد كده نبتدي ننشئ دورات احترافيه تانية او تراكس اللي ممكن تكون تحتاجها في البرنامج اثناء الشغل بتاعك. هنسيب لك بعد كده روابط برضو تستخدمها، خطوط وما الى ذلك وتمبلت وحاجات جاهزه ممكن تبتدي تعدل عليها، هتساعدك بشكل كبير جدا في الشغل. طبعا كل ده هنبتدي نروح له في دروس جايه. فخلونا نبدا مع شرح النهارده، واول شرح لينا الواجهه بشكل سريع كده للبرنامج او تعريف لغه البرنامج بعد المقدمه دي. اللي انتم شايفين ده برنامج الفوتوشوب. هو يعني ايه اصلا برنامج فوتوشوب؟ هو برنامج بيختص بتعديل الصور. طبعا البرنامج ده سهل جدا في التعامل معاه. لو انت فهمت برنامج الفوتوشوب هتعرف تقدر تتعامل مع اي برنامج تاني بيخص شركه ادوبي بسبب التشابه والربط الكبير ما بينهم. عشان كده انا بفضل في مجال التصميم برامج ادوبي. اول حاجه عندنا هنا اوبن، طبعا من خلالها بنقدر ندمج اي ملف او صوره من على الجهاز للبرنامج مباشره. ولو جينا ندوس على كلمه كرييت يبتدي ينشئ معانا ملف جديد. زي ما انتم شايفين عندنا هنا السيفد وهنا ريسنت لو اخر مقاسات استخدمتها، فوتو، حاجات ستاندرد موجوده جوه البرنامج، البرنت والارت والستريشن والويب لو تصميماتي هتكون تبع مجال الويب او الموبايل هعمل خلفيات، الفيلم والفيديو. زي ما شايفين بيديني مقاسات ثابته. طيب تعالوا نشوف دلوقتي المقاسات الثابته دي بتتحدد على اساس ايه. اول حاجه عندنا نوع الملف بتاعي او نوع مقاس الملف بتاعي بالبكسل والانش والبوينت والسنتي وما الى ذلك. زي ما شايفين اشهر حاجه عندنا لو انا الشغل بتاعي سوشيال ميديا مش طباعه هيكون بالبكسل. لو غيرنا مثلا ابتدينا نستخدم السنتيمتر، زي ما شايفين كده الويتس والهاي اتغيرت معانا. حاجه مهمه جدا في الويتس والهاي، انا ممكن ابدل ما بينهم من غير ما اخد كوبي بيست الارقام دي، لا ادوس على الصور. زي ما شايفين كده الصوره اللي قدامك دي الهاي، زي ما شايفين بيبتدي يغير لي الهاي مع الويتس وما الى ذلك. الصوره اللي قدامنا دي هتريح مثلا وتختصر معانا فكره ان احنا نبدل القيم. زي ما شايفين اشهر حاجه عندنا البكسل لو انا الشغل بتاعي سوشيال ميديا. تعالوا نختار مثلا مقاس مشهور جدا للصور المصغره على اليوتيوب ال 1280 في 720. تعالوا بقى نروح لبعد كده حاجه اسمها ريزوليوشن، بكسل لكل انش وبكسل لكل سنتي. طبعا هنختار بكسل لكل انش، ولو اخترنا بكسل لكل سنتي زي ما شايفين كده الدنيا بتتغير معانا هنا. طب اشهر حاجه لتصميمات السوشيال ميديا ايه؟ ريزوليوشن ال 72. ليه 72؟ خلينا دلوقتي ما ندخلش في التقدم، لكن دي اكتر حاجه ستاندرد ومتعارف عليها. لو انا ابتدي اختار ريزوليوشن بتاعي لتصميمات السوشيال ميديا. لو رحنا كمان للجزء بتاع الفيلم والفيديو هنلاقي كل ريزوليوشن هنا 72. برضو الموبايل 72، الويب 72. يبقى اي حاجه بتخص داخلي من غير طباعه، حاجه جوه الميديا بتاعتي او جوه تصميمات الانترنت، لو انا انشر حاجه على الانترنت ايا كانت هيكون بريزوليوشن 72. لو جينا بقى نروح على حته الطباعه هنختار ريزوليوشن 300. لو انا جيت اطبع الملف ده اختار ريزوليوشن 300. ده برضو من اشهر انواع الريزوليوشن او الستاندرد لو انا اشتغل شغل طباعه. لو رحنا للبرنت هنلاقي 300. لو رحنا برضو للارت هنلاقي 300 وما الى ذلك. بعد كده نروح لحاجه اسمها الكالر مود. في اكتر من حاجه للكالر مود، لكن خلينا نروح للاشهر او الحاجه المتعارف عليها الار جي بي والسي ام واي كي. الار جي بي لو انا الشغل بتاعي ميديا وتصميمات مش هتحتاج طباعه. السي ام واي كي اللي هو السيان والماجنتا واليولو والبلاك، ده لو انا الشغل بتاعي طباعه. طب ليه؟ لان انا لو طبعت حاجه ار جي بي الالوان دي هتتكتم، الالوان اللي انت شايفها زي على الشاشه وما الى ذلك في المطابع او في الطباعه الالوان دي بتكون مكتومه بشكل كبير جدا. فعشان كده بنختار سي ام واي كي بتكون مناسبه لالوان الطباعه. بالنسبه للباك جراوند ممكن اخليها بلاك او كاستوم كولر او ترانسبيرنت. طبعا ترانسبيرنت يعني هيحوش الخلفيه تماما. خلينا في الستاندرد بتاعنا الواي. لو رحنا للادفانسد حاليا احنا مش محتاجين الكلام ده بالنسبه لشخص مبتدئ، فخلينا نخفيها زي كده ونروح للاساسيات بتاعنا اللي هي تحديد المقاس، ريزوليوشن، ونظام الالوان، والخلفيه بتاعتي
يفضل دايما تخليها ستاندرد وايت. لو حاولت اعمل دلوقتي فايل عادي جدا زي ما شايفين كده، لو اخترت اي مقاسات مثلا 1080 في 720 بالبكسل وقلت له كرييت، ابتدى يعمل لي عادي فايل عادي جدا ما فيهوش اي مشاكل. لو رحت بعد كده عملت نيو فولدر تاني واخترت المقاسات اللي البرنامج بيديها لي مثلا في الفيلم والفيديو 1280 مثلا في 720 كرييت، هيبتدي ينشئ لي ملف مع الاوتلاين دي او الهوامش الامان الخاصه بالتصميم دي. طبعا هبتدي اجيبها ازاي من خلال المسطره، وهنبتدي نشرح الكلام ده كله في دروس جايه، لكن حبيت بس اوريك الفرق ما بين ان انت بتنشئ حاجه بايدك، حاجه من الحاجات اللي بتكون محفوظه على البرنامج بتكون اسهل شويه لان هو اوريدي بيكون مظبط لك الملف واللاين بتاعتك وما الى ذلك. دي برضو حاجه لازم تكون واخد بالك منها وانت بتنشئ ملف على البرنامج. تاني حاجه، لو انا حبيت انشئ ملف زي كده نيو ودوست كرييت، الملف مش راضي ينشئ معايا، شغاله دوست كرييت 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 ومفيش اي حاجه راضيه تنشئ معايا. الحل ايه؟ اروح على edit، اروح على preference وجنرال، وبعد كده هروح على حاجه اسمها يوز ليجاسي نيو دوكيومنتس انترفيس، هعلم عليها زي كده وادوس اوكي، وابتدي اروح لنيو فولدر يظهر معانا الشكل ده. كده انت حليت مشكله الانشاء. لو دوست كرييت اوكي يبتدي ينشئ معاك ملف من غير اي مشاكل. لكن لو انت شايف ان الشكل مختلف شويه فهو عادي جدا، يعني الدوكيومنتس هتكون ويب والفوتو والموبايل والفيلم، وطبعا زي ما شايفين المقاسات اللي هو بيديها لك ستاندرد البرنامج، وهنا عندنا الويدث والهاي والريزوليوشن ونوع الالوان والخلفيه كمان هنا تكون باينه، وهو بيغير لك في الخلفيه الكاستوم، وطبعا زي ما شايفين كده الالوان بتاعتك هتكون باينه عادي جدا. وبعد كده بتدوس كرييت. فدي كانت بدايه عندنا ازاي ننشئ الملف بتاعنا. تعالوا بقى نشوف دلوقتي عندنا هنا ادوات واللايرز. لو عندنا هنا الدنيا متلخبطه في واجهه البرنامج ومش فاهم حاجه وفي حاجات طايره وحاجات رايحه خالص مني ومش عارفه اتعامل مع واجهه البرنامج، هندوس على ويندوز ورك سبيس وريسيت. طبعا بس كده ده اللي احنا محتاجينه النهارده، ننشئ ملف جديد، ننسق الواجهه لو في اي مشاكل، ونحل اي مشاكل معانا اثناء عمليه انشاء الملف، لان دي حاجه اساسيه جدا. تاني درس ان شاء الله هيكون ادفانسد اكتر، ونبتدي نشرح اكتر في الواجهه والادوات، فتابعوا معانا.